اوكي، رح نفتح الصندوق مع بعض. هي الطريقة. اوكي، اوكي رح بلش. اول شي في عنا اوكي في عنا هيدا. جرب اخذ هدول. اوكي، عندي هيدي الفاتورة تبع الاغراض اللي انا اخذتها. عنا هاي تبع حملة التسجيل. اوكي، عنا هيدا الكتالوج الجديد لشهر 1/1 ل 2017 مع العروض الموجودة فيه، كل المعلومات وهيك. اوكي، كيس مثل العادة تبع ارفلام. اوكي، اول شي عم نشوفه قدامي هي هيدي اكلا للرجال مثل ما هو موضح. اوكي، رح احاول افتحها. هي انا جايبه 2 نخوانه. اوكي، هاد هو عطر اكلا. هيدا سبار، اكلا ام سبار. في كمان اكلا للرجال اسود، باللون الاسود. برفيوم عن جد مبين من هلا كتير حلو، بجنن. برفيومه بجنن بصراحه. او ماي جاد. اوكي، هيدي اول برفيوم معنا. اوكي، عنا برفيوم تاني اللي هو لوف باشن. انا كتير بحبه لهذا البرفيوم، خصوصا بالشتوية. رح ارجيكم تبعتي قبل ما افتح هاي. اوكي، هاي هي العطر تبعي، وهيدي ما بدي افتحها لانه احتمال بدي اعملها بجيف اواي قريبا على القناة. سو هيدا هو العطر مثل ما انه مبين. انا عطري اوريدي ما استخدمت منه النص، يمكن قريب للنص. كتير بحبها، وبرفيومها كتير بجنن بصراحة، كتير كتير بتعجبني. اوكي، عندي هيدا الدانتي فريس او المعجون الاسنان اللي هو اوبتي فريش سيستم 8. سو كتير كتير نصحوني فيه. ما بعرف عن جد اذا هو فعال اما لا، بس كتير ناس استخدموه وقالوا انه كتير حلو. كان عرض انه بتاخدي 2 بسعر واحد. سو اخدت هدول. اوكي، عنا كمان هيدا الانتي هيدا الديودورانت من اكلا سبار، اكلا ام سبار، لنفس البارفيوم اللي اوريدي اخدته. في عنا هيدا العطر اللي هو اسندانت. ما بعرف بصراحة، بيقولوا انه حلو، ومن قبل جبته قبل لا اختها لرفيقتي وقالت انه كتير حلو. لا عن جد برفيومه بجنن، كتير حلو. الباكاجين، ليكو الباكاجين عن جد جدا انيق. طلعوا كتير انيق، حبيت. كتير حبيت، بجنن. اوكي، معنا عطر تاني اللي هو الميموريز. بيجوا 3. في هيدي والخضراء وكمان الحمراء. خلص فتحة لهي. اوكي، هيدا اود تواليت يعني مش برفيوم، بس حبيت الباكاجين تبعهم جدا انيق. ليكو كتير حلو، وصغيرة جدا انيقة.
بارفيمة هيك فيه ريحة الكوكو والاناناس. في شي تاني ما بعرف، في شي عم شمه بس بحسها صيفية يعني، ما أنا شتوية، صيفية. يا بس ما كتير أطربتني بصراحة، ما بعرف، ما حسيتها كتير هالقد رح احبها. إن شاء الله خير. مثل العادة كمان جبت ستارديست، هيدا البادي كريم من بارفيوم ستارديست. هيدي جبتها للماما لأنه الماما بتشوف عندي تبعتي وكتير كتير بتحبها، لأنه عن جد بارفيومها بجنن. أنا هيدا البارفيوم كتير حبيته، على الأغلب بدي أجيب البارفيوم تبعهم، لأنه ولا مرة مجربة البارفيوم. جربت تبع الجسم شو اسمه، سائل الاستحمام، وكمان جربت هيدا الكريم للجسم كتير حبيت. جبت هيدا السواب بار لوحدة رفيقتي لبنتها. اوريدي كنت جبت مجموعة كاملة. جبت وحدة الي وحدة لرفيقتي من هيدا الفاونديشن تبع ذا وان. هيدا تقريبا شبه اللي عندي تقريبا، يس لا هيدا يا نشوف يا هيدا كريم اساس يدوم طويلا، بس هيدا اللي عندي اياه كان كريم اساس بعامل وقاية الشمس. مثل ما انكم شايفين هيدا ازرق الرأس تبعه، بس هيدا رمادي. بدي جرب وشوف كيف. انا اوريدي باخد الثاني، بس بدنا نشوف هيدا كمان شو. ومثل ما قلت جبت واحد الي واحد لرفيقتي. جبت هيدا السواب بار لمجموعة سلك، بيقولوا انه حلو. جبت المجموعة بصراحة كاملة، بس ما جبت كم شغلة. بس هيدا بيقولوا انه حلو. برفيومه في عطر، ما بعرف شو هيدا عطر اي زهرة، ما بعرف بصراحة. في هيدا الهاند كريم جاي مع الهاند كريم. كمان جبت هيدا الشاور كريم with silk protein and every evening primrose oil. ما بعرف primrose oil، هيدي زهرة اسمها primrose، ما بعرف والله. بس اجمالا في بارفيوم حلو، بشمشي حلو، لانه انا بصراحة اخذة برد فما بعرف. هلا عم شم وما ما بشم، زوروني. في كمان هيدا الديودورانت معهم من نفس المجموعة اللي هي السلك. مثل ما انكم شايفين 4 شغلات. كمان جبت هيدا ال 5 in 1 color stylist ليبستيك. انا كتير بحب الليبستيكس تبع ذا وان، كتير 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 بحبهم. بدي اشوف هيدا الكلر كيف. هيدا اسمه كرامبري بلاش، ولا مرة مجربته، مجربة واحد روز. هيدا هيك لونه. بدي اعمل له سواتش. هيدا هو اللون، ما بعرف اذا مبين اما لا، لانه انا كأني عم بقتصد. عم بقتصد، بعرف لانه الضوء عندي مش كتير مبين، بس اجمالا حلو، حبيت. انا مثل ما قلت اوريدي مجربة ارواج دوان وكتير حبيتهم. في عندي كمان هولي الاثنين هيدا اليونيفرسال جيفت باج، بيجوا مع البارفيومز. بدنا نفتح وحده لنشوف كيف شكلها. كتير حلوة عن جد، حبيتها.
يعني هيك بدك تعطي كادو لحدا على راس السنة. سو بيجي الباج بهذا الشكل، شكله هيك. في عنده علامة هيدا، في عنده هذا اللون الدوري، حبيته صراحة كتير كتير عجبني. سو بيجي هيك. في هون من جوا بتلاقوا الأشرطة كرمال تحملوها. سو كتير حلو، عجبتني. يعني بس بدك تعملي جيفت لأي حدا، هدية عرس السنة، حلوة عن جد، اختيار موفق. أول مرة بيعملوا شي كتير حلو. يعني اوريدي في بيكون هيك شغلات، بس ما بيكون حقيبي مثل هيك، او خلينا نقول باج مثل هيك. بيكون بس مثل يعني مثلا مجموعة بارفيومز بيكون إلها كرتونة باسم المجموعة مثل جورداني، شي مثل هيك. سو حبيته. اوكي، اخر شغلة جبتها اللي هي هيدا سبيسي ستريس سواب بار. بيجي بريحة الليمون والقرنفل، وكمان اي ثينك موجود ريحة القرفة. كتير حلوة عن جد، ريحتها هيك سخنة وبتحسيها شتوية جدا. يعني هيدا الإحساس بالدفء كتير حلوة. سو هيدي كانت مشترياتي، وهيدا هو الانبوكسين لهيدا الفيديو. رح يكون هيدا الانبوكسين ما قبل الاخير ل 2016. لسه في انبوكسين تاني لكمان صندوق تاني من اوريفلام، بس على الاغلب رح ينزل بال 2017، ما بعرف. سو هيدي كانت مجموعة الشغلات اللي انا جبتها، بتمنى تكون نالت اعجابكم. رح اترك لكم كل اسامي الشغلات اللي جبتها تحت بالديسكريبشن بوكس. بحبكم كتير وبشوفكم بفيديو تاني. باي باي.